لي زامي صافي لاباس عليكم. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه. مي قبل ما نشارك معكم الوصفه بغيت نشكركم بزاف الناس اللي تفاعلت مع القناه ديالي وشاركوني. بغيت نشكركم بزاف واحد كلكم وزعما كنشكركم بزاف وكنتمنى لكم الخير من القلب ديالي اللي الناس اللي تفاعلت معايا وشاركتني. مي دابا غنبدا كيف ما شفتوا وغندوز لكم لولدي باش يهضر معكم حتى هو ويسلم عليكم. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, ça va nickel. Aujourd'hui, nous allons faire des tacos. N'oubliez pas de lâcher un like, bonne vidéo et de vous abonner à sa chaîne. وي ميرسي. ما هو شويه كيهضر الفرنسيه بزاف ومعلم غير شي كلام قليل بالعربيه. مي سمحوا لي بزاف الناس يعني على حساب انا كنهضر العربيه. مي دابا هو باغي يصاوب الساندويتش ديالو غيوريكم هذا الساندويتش اللي هو فيه الفريت كيف ما شفتوا ها هي وفيه لو بوافرون. هذا الفلفله يعني كتكون حتى هي مصوطيه في المقله مع شويه ديال الزعتر. وهذا فرomاج كاري كيف ما شفتوا. وهذا الصدر ديال الدجاج اسكالوب حتى هو اللي كيكون مع حتى هو مع هذاك الزعتر وكيكون حتى هو مصوطي في المقله يعني مع الزبده. وكل ما شفتوا الكورنيشو هذا يعني حتى هو كنديرو الحار يعني على حساب الناس اللي كتبغي شويه الحار. الدراري كياكلوا عندي شويه الحار وكتبغي دو صوص يعني الكيتشوب المايونيز. ودابا ولدي غيبدا غيصاوب الطاكوس ديالو باش يوريكم الطريقه كيفاش. Alors, tout d'abord, je vais mettre le piment. Oui. Je vais mettre le piment. Après. Ensuite, tu mets les sauces. On va faire. دابا دار المايونيز. Voilà, pas beaucoup. Parce que moi, j'aime pas trop la mayonnaise. دابا كيتشوب. ايوا. Attendez, je vais ramener une cuillère. Oui. Et je vais étaler tout ça. Oui. Dès que j'ai fini d'étaler la sauce, je vais mettre des cornichons. Oui. Voilà, je vais mettre pas beaucoup, je vais mettre... Si, ça va suffire. C'est ça. Bon. Ah ouais. Et ensuite, je vais mettre un peu de poivron. Le poivron, voilà les poivrons, je vais mettre en filet. Parce qu'ils vont être pliés. Comme ça. Voilà. En filet, comme ça. Moi, j'aime beaucoup les poivrons. Après. Ensuite, nous allons mettre de la viande. On va pas mettre beaucoup, on va laisser pour les autres. Voilà, dès qu'on a fini, nous allons incorporer les frites. Les frites, on rajoute un peu d'escalope. Et nous allons mettre les frites. Oui. Comme ça. Les fraises, comme ça. Voilà. Et ensuite, après, le fromage. Le fromage. Vous voyez, ça c'est des fromages spécial sandwich. Ah ouais, spécial. Bon, n'importe quoi. Ouais. اللي عندكم في الفرماج ديروا تقدروا ديروا حتى موتزاريلا كتجي زوينه بزاف هي كتجي. كيفما شفتوا تيقطعوا طراف تلوحوا فوق. Voilà, je les coupe en morceaux. Les ingrédients. تلوحوا فوق هكذا تقطعوا هكذا. Voilà, un peu partout. Oui. Bien au milieu pour que ça fonde. Et après, nous avons fini nos tacos. Après comme ça, on va le plier. Le plier. يعني كنطويوه. شوفوا دابا هو كيطوي فيه هكذا. On va plier les tacos. Nous allons essayer de serrer. ما شفتوا طوال. Nous allons plier comme ça. Comme ça كيطويه وابخي غنديروه في البريصه وغتشوف. ماشي دابا انا غنوريكم يعني هو راه صايب ديالو. دابا انا غنوريكم انا كندير شويه الحار يعني ما تنقويش بزاف. وتندير الكيتشوب كما شفتوا. تندير المايونيز هكذا يعني على حساب الناس اللي كل واحد وشنو تيبغي. حنا بغينا نبدلو شويه نديرو ساندويتش. هذا الساندويتش راه الاصل ديالو من المكسيك يعني تيجي هائل تيعجب الدراري بزاف. تندير الكورنيشو يعني واحد هكذا 6 يعني ماشي بزاف. تنحاول ما نقويش بزاف. وتندير كيف ما شفتوا سكالوب يعني الصدر ديال الدجاج. وابخي كنتبعوا الفلفله الخضراء اللي عندكم حمراء ولا خضراء
وابخي كندير الفريت كيف ما شتيو، ومن بعدها تندير الفرماج كيف ما شفتوا. ها هو تنقطعو هكذا رقيق، يعني على حساب صغير ماشي بزاف. نحاول نديرو حتى هو تيجي هائل، يعني تيعطي واحد اللذه الطاكوس. والناس كاين المصريين راه مشهورين بهاد العيش عندهم بزاف. وكيف ما شفتوا دابا غنسد الساندويتش ديالي، غنطويه كيف ما قال ولدي، غنديرلو هكذا كيف ما شفتوا، وغنشوف يعني على حساب نشوف كيفاش، وكنديرلو كنطويه هكذا. ابخي كنطوي الجهه الاخرى كنشوفها حتى هي، وكيجي بحال هذا الشكل هذا، يعني تنحاول نسرح هذا الشكل تيجي بحال هكذا الشكل ديالو. شوفوا كيفاش، وكنديرو في البريسه. كيف ما شتيو هاد الطاكوس ديالي انا كملته. شوفوا كيفاش تيجي، يعني تيجي واحد هائل. شوفوا كيفاش، يعني هذا دايره في الكيتشوب تيجي من داكشي وكيجي عامر. وكيف ما شفتوا درتو في البريسه، يعني كديريه في البريسه باش كيعطي داك المنظر وكيجي لاصق مع بعضياته. شوفوا كيفاش جا، بلاتي نوريكم واحد. شوفوا كيفاش جا، شوفوا جا لاصق. شوفوا كيفاش جا، وشوفوا هذا كيفاش جا. وهذا هو العيش اللي كندير انا. هذا كي داير، ها انتم شوفوا. وكيف ما شفتوا رافقته مع واحد، يعني ما درت الفريت لداخل، ورافقته مع واحد العصير ديال الليمون كيف ما شفتوا. وبالصحه والراحه وفرجه ممتعه. واللي ما تنساش اللي شافت لا فيديو ديالي ما تنساش دير جيم وتهلاو في راسكم. وشكرا الناس الوفيين بزاف، شكرا الناس اللي وفيين بزاف. الله يحفظكم اللي كيديروا جام من نيتهم، ماشي الناس اللي كيديروا جام وابخي كيحيدوها. وتهلاو في راسكم. وولدي كيسلم عليكم وكيقول لكم راه صاو الساندويتش ديالو. دير لهم اوغفوار. Au revoir. يلا بالسلامه عليكم مره اخرى ان شاء الله.